السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية إلى جميع المتابعين والمشاهدين الأعزاء. إذا أول مرة تشاهدني أتمنى الاشتراك بالقناة والإعجاب بهذا المقطع. طبعا راح نقدم لكم اليوم إن شاء الله تردد قناة الرابعة على قمر نايل سات. بالبداية تضغط على منيو، بعد ما ضغطت على منيو تروح على التركيب، بعدها تروح على قائمة الترددات تضغط OK. راح تضغط OK، راح يطلع عندك بهالشكل مثل ما تشوف قدامك. هنا كلمة اضافة اللي هي هذه، تدوس اللون الاخضر، هذا الاضافة اللون الاخضر تدوسه من الريمونت. بعد ما دسته فراح يطلع عندك بهالشكل مثل ما تشوف قدامك اضافة، حتى الكلمة يطلع هنا عندك كلمة اضافة. تكتب التردد اللي هو 10892 افقي، 92 93 نفسه افقي. الهرتز ترميز اللي هو وبعض الاجهزة هرتزيه اللي هو 7000 27000. بس دقيقه، هذا الريموت عندي ما موافق ويا الارقام. 27500، تنزل على جوا تضغط OK. هذا التردد يقول لك التردد موجود مسبقا، يعني التردد موجود ما يحتاج تضيفه. تقول له موافق، فراح يطلع عندك بهالشكل. شوف هاي الإشارة موجودة عندك، تبحث. شلون تبحث؟ تدوس الدقمة الزرقاء اللي هي موجودة بالريموت. بعد ما دست الدقمة الزرقاء فراح يطلع عندك هل تريد البحث، تضغط موافق، فتنتظر شوية. طلعت قناة الرابعة مثل ما تشوف قدامك. حاليا القناة موجودة، ما اقدر اطلعها لان حقوق طبع ونشر، فالتردد هذا شغال وفعال 100%. تحياتي للجميع.